اهلا بيك. هنتكلم النهارده عن اهدم الحب بالحب. نصل كثيرا ونستقبل اليأس لما حدث لنا من صدمات في حياتنا وآلام وجروح، ويبقى الحب بريئا مما نشعر به وما نصفه به. ومثل ما يوجد قلوب تلوم الحب، توجد القلوب التي تدرك أن الحب عاطفة شعورية صادقة بعيدة عن الابتذال والروح. نبضاتها وأحاسيسها أحاسيس طفولة قلبية، أحاسيس بريئة لا تتغير مهما تقدم بها العمر. يعني الأحاسيس ما بتتغيرش حتى لو تقدم العمر بصاحبها. هي القلوب المنتصرة على ذاتها وعلى ما تشعر به، تجدها لا تتغير مبادئها ونظرتها للحب، تبقى مثالية وكل ما حدث لها. الحب يا حضرات عاصفة تدورنا في كل شيء، ويخطئ البعض في ظنه أن الحب فقط هو علاقة بين شاب وفتاة. الحب عاصفة شمولية عامة، فالصداقة حب، والأخوة حب، وعلاقتك بمن تحب أيضا نوع من أنواع الحب. ولكن ليست كل الحب، ولأني أرى في عينيك تظلما من الحب، ولأني أسمع في قلبك تأوها من الحب، ولأنك سمحت لليأس أن يدخل قلبك وأن تعيش آهات قلبك مع نفسك، هنا أقول لك اهدم الحب بالحب نفسه. كما تعلم أن الحب علاقة قلبية لا تخضع لقوانين ولا إلى قواعد، لأنه إحساس وشعور يقتحم قلبك دون أن تشعر. وما أجمل الشعور بالحب عندما يكون صادقا نقيا طفوليا. اهدم الحب بالحب نفسه عندما نعيش على فطرة سوية وشعورا قلبيا يتقن فن الحب ولا يتقن كراهيته، يتقن فن الحب ولا يتقن عداوته، يتقن فن الحب، لأنه الحب نفسه. القلب الذي يعرف الحب الصادق لا يعرف للكره أو للانتقام والشر والحب طريقة. تشبهه ليصف به حتى لو لم تجد من يصف به. اصلح وابدأ بنفسك أولا. عندما تحب بصدق وتعطي بصدق ولا تجد مقابلا ولا تيأس، يكفي شعور الصدق الذي كان لديك، فمهما حدث بعدها لن تشعر بالندم، لأنك كنت صادقا في شعورك، كنت مقتنعا بكل ما تفعله. اترك الحب داخلك على سجيته، اجعله طفلا يكبر على احسن الخلق واجمل الشعور دون تكلف او تطلع لتهدم الحب. عش معه صادقا، يفوق الصدق نفسه، ولا تصفعه بكراهيتك او حقد حتى ولو تخلى عنه من تحب دون سبب. لتهدم الحب بالحب، لا تعلمه أن يكره أو أن يتراجع بداخلك. واعلم أن قلبك سيحسن الاختيار إن أحسن الشعور. كن حبيبا حتى ولو لم تملك حبيب، وكن صديقا حتى ولو لم تملك لك صديق. حينها ستتصرف على سجيتك وستكون كل عواطفك من نوع نادر، أنت وحدك تملكها. هو الحب الخالي من الوفاء الذي لا يحتاج لسبب لتحمله بين حنايا قلبك. اهدم الحب بفطرتك التي لا تحتاج الى تعقيد ولا الى ان تتصف بغير طبيعتك وتجعله سلوكا قبل ان يكون هدفا. الاف والوف مما نسمعهم يلومون الحب
ولأنه لا وجود له وحقن يومية. هم بيعتبروا الحب ملوش وجود، لا ده دي حقن يومية بيحقنون بها أنفسهم لأنهم قبلوا بالهزيمة ولأنهم صدموا بواقع يختلف عن أحلامهم. لكنني أقول أنه ليس كل الواقع وليس للحب ذنب، نلوم الحب ولا نلوم أنفسنا. الحب شعور إن لم تهزمه هزمك مع ضمان براءته من كل التهم. لو هزمت أو انخدعت باسم الحب لا تظلم الحب بنفسه، لا تظلم نفسك. حاول حاول وانتصر على الحب بالحب. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شاهد مرسي.